انت عدل ولكن ميت، وبالتالي يقول لك اسف من معزته لازم ترجع، بس قيمة هاي الاسف اتجاه اللي صار بيك شنو؟ انا باوعت للاسف، هاي الاسف اللي تنقال من بعد هذا الهلاك والدمار الداخلي للانسان، كأن يكون يجرحك كذا كذا، ما اريد اسب الكلام، ويقول لك اسف، هاي الاسف لازم تداويك. زين هاي قيمة الاسف شنو؟ ما طيبك؟ ضماد بجرح واحد علم غيسلناه. يا سلام. هذا اعتذارك. ضماد بجرح واحد علم غيسلناه. هذا اعتذارك. هذا اعتذارك من بعد ما تجرح. شو تضيف الاسف يا ركض للمشلول؟ من تبيع لعذرني لجدام اش تربح؟ من الخطأ مرات الاسف اقبح، مرات تبرير الغلط غلطة يضيف، والله اكو شغلات لا تتوضح. شي يبرد صخون الضمير ابن الخير من ينعزل وابن الفقر يترجح، الشاردة ويلي تحبه بنص ليل شقد وكحة وانت بذاك حكيك اوكح، الوجع بي يعرفها سولف لي بوين، هسه لي وجد علته هاي يريح، علة بطفل ما يحكي لا قايل اخ لا دل بيها وظال بس يتطرح، العشاق تطلع من حديقة البستان وانا اطلع من المذبح ادخل مذبح، ابرتي وخيطي ابرتي وخيطي بجيبي من نحكي وياك. ليش؟ ابرتي وخيطي بجيبي من نحكي وياك، متهيئ وجاهز تفضل واجرح، تنزل الرغبة بجرحي وتصير ضماد، لا عيب كمل انت صاعد تذبح.